Donc, quelqu'un peut nous rappeler ce que j'ai dit? Une session, il y a les cookies, mais les stockés côté serveur, c'est une variable. وعندها مدة مؤقتة هي انك بحثك خدام في النافيغاتور يعني طون كو فوزيت ايسي طون كو فوزيت يعني دخلتي هنا كتبقى السيسيون اون فوا سديتي النافيغاتور كتسيبريما ولا فاش تكليكي على ديكونيكتي داكا الاستعمال القديم ديالها ولا هي ان ستوفغارد ديدونتيفيون دي كونيكسيون باش كنسجلوا شي علامه على بانك دخلتي اللوغين ومود باس شي نمره ولا نيت المود باس ولا النون ديالك او لا سوفغارد دو باني داشا مثلا ملي كتجي تشري دي برودوي في السيت اون فوا كتدخل كيكري لك سيسيون كتبقى تختار المنتوجات يعني كل صفحه مثلا بغيتي ان ستيلو اون تابليت دو مارك سامسونج بقى تجمع في لي برودوي هذيك كتستوكا في السيسيون في السيرفر ماشي في النافيغاتور كيعوج دونك فقط على النافيغاتور دونك في سي شارب on peut créer avec هاد لا ميثود في الكوكيز عندنا الاستعمال ديال لوبجي ريسبانس بوان كوكيز وكنقراو ريكويست بوان كوكيز باساج دو فالور دو باج من كتصيفط اون فالور بعد العلامه استفهام اكس يساوي مثلا فالور تريكوبيري بريكويست بوان كوري سترينغ اكس هنا في لي سيسيون حتى هي ممكن الدور ديالها تعطيني لي فالور بليزيور باج ولكن سي كوتي سيرفر اون بليس دو سا ملي كتسد نافيغاتور سي فيني الكوكي ديال سديتي نافيغاتور لا كتبقى حتى تسالي مده الصلاحيه ديالها اما هنا المرتبطه بكل واحد دخل دونك لا باج اسكو سي اوكي donc par exemple si vous vous connectez avec Gmail une fois que vous connectez une session sera créée mais c'est du côté serveur ماشي d'accord donc quand j'entre je me crée une session ici mais côté serveur ماشي في النافيغاتور هنا il va juste me stocker واحد الكوكيز كتعني ولا ليكسبيراسيون ديالها في السيسيون laquelle je sais pas exactement mais يقدر تكون هذه SSID فين هي ليكسبيراسيون لا تكون اكسبيراسيون في السيسيون بحال هادي هاي يعني ملي غنسد النافيغاتور سي فيني او لا الا مسحت هادي مثلا سيبريميتها غيقدر يخرجنا من لاباج اسكو سي اوكي pas en supprimer un, on va voir ce qu'il va dire. Si j'actualise, donc عنده d'autres variables يمكن المهم إلا جيت هنا ودرت دي كونيكسيون كنمسحوها دي كوتي سيرفر بيان سور دي في لي كوتي ديال لي كوكيز رجعت لي كوكيز سي ابليكاسيون نشوفو شنو بقى مشاو كاع دوك لي فاريابل اللي كانوا هنا باسكو يمكن سيبريماهم مع لا فيرميتور اسكو سي اوكي كتسمعوني كتسمعوني مزيان ياك راه لي سيسيون فاش غينفعونا سيرتو باش نديرو شي باج فيها المود باس والايميل مثلا نتاكدوا بان هذا مثال اللي غنديرو ان شاء الله دونك مثلا لا باج لوغين بوين اس بي ولا اوثنتيفيكاسيون ولا كندخل الايميل مود باس اون فوا لوغين مود باس صحيح خاصك تستوكي شي فالور غالبا تكون يا اما ايميل مود باس ولا شي كود ولا شي نمره جينيري اوكي افيك اسم ديال لا فاريابل الوغ من بعد كنمشيو لا باج منيو هاد لا باج منيو خصها دير خصها تفيريفي بان كاينه هاد الفاريابل يعني خصها تفيريفي بان السيسيون لو نون دو لا سيسيون لو نون دو لا فاريابل اي ديفيرون نيل علاش باش تاكد بانك جيتي من لا باج الاولى سينو الا كان يساوي نول خصها ترجعك اوتوماتيكمون لا باج لوغين مود باس باسكو هاد منيو اي اس بي سرا اون باج نقولوا ما تدوش ليها الا بمود باس اون باج بريفي سي با اون باج بيبليك اسكو سي اوكي كذلك ممكن ستوكيو فيها تو لي فالور اللي اختاريتي بحال في الكوكيز اختاريتي مثلا دي برودوي ولا نستوكيهم في السيسيون هنا واخا ما تمسح ليستوريك غيبقى السيرفر عنده اثر لا دونك المعلومات اللي تقيدتي بهم
ندوزو ل Visual Studio. On va faire un exemple de session. Je pense déjà عندكم هذاك البي دي اف ياك اللي عطيتكم، n'est-ce pas؟ باقي هنا هو فيه دي زيكزومبل سامبل ديال استعمال ديال كوكي كويري سترينغ سيسيون لاكتيفيتي 3. اوكي دونك لي جون اللي كيصيفطوا لي تي بي هنا في سي بي ما تصيفطوش ليا في لا ماشي هاد الجروب هذا. شنو الجروب تيدي 201 لا فوالا هذا فوالا 201 202 افريل. دونك هنا مشينا للفيشي فوالا هو هذا البي دي اف. داكور دونك حندير واحد التطبيق ديالو. هنا je fais nouvelle page, ajouter une nouvelle page que je vais appeler par exemple page de création de session, pas session. D'accord? Donc mettons un label ici, une zone de texte. Un bouton pour créer la session. La session تكون هي هاد المعلومة اللي تعطيني هنا. Donc maintenant je vous demande de me donner votre mot de passe ou votre email مثلا. بغينا نستوكيو في هذيك. هنا مازال ما درناش القضيه ديال نفيريفي واش دار المود باس ولا لا، سي جوست نفيريفي واش. دونك دابور بعدا لي فاليداتور كيما كوم دابيتود il faut savoir utiliser les validateurs. Donc email il est obligatoire. كنا نقول له email donner donc email obligatoire. Contrôle to valider text box 1. Donc le zone de texte. Ajoutons à ceci une expression régulière. La regular expression validator. Donc on a dit email invalide, le format invalide. Control to valider c'est textbox 1 et il ne faut pas oublier expression de validation. Vous pouvez spécifier ici là l'expression d'Elcom. Bien vous utilisez une qui est prête, qui est déjà qui est تختار واحدة منهم. هادو دابا ديال التليفونات. ادريس URL بحال هكا كتبدا ب HTTP www ainsi de suite. دونك هنا نقلبوا على شي حاجه يعني قريبه للايميل فقط. هنا انترنت ايميل ادريس فوالا هذا هو الفورما. بيان سور هنا مختصر دبليو هي az تيري 809. داكوغ هي الفورما. اوكي دونك دو ميساج كي افيشو الى ما عمرناش البوطون غادي يكون هنا دور ديالو ستوكي دون une variable. Comme ça on va récupérer après. Alors cliquez deux fois ici sur le bouton. Donc là les retours ديال le bouton. D'accord, il y a le bouton là ici. On va aller vers tout simplement نكونوا متأكدين بأنك عمرتي التكست بوكس. نمشي للسيسيون لاحظوا هنا. Qu'est-ce qu'il contient? Donc معلومات النمرة ديالها. chaque fois كتدخل كيعطي واحد النمرة. شنو اخر ممكن ندير point items je pense là. ديال بغيت اجوتي شي سيسيون تقدر تدخل السميه ديالها والقيمه ديالها بحال المبدا ديال كوكيز. او بيان ممكن نختصروها كوم سا. هنا مثلا غتعطيني شي فاريابل دو سيسيون مثلا S1. je vais l'appeler S1. alors la session elle est spécifique للutilisateur يعني هي معلومه خاصه بالسيد اللي يدخل بالنافيغاتور. كاين عندنا هذيك ابليكاسيون هي كتكون معلومه معروفه عند كاع لي مستعملين. ابليكيشن الا درنا مثلا بلاصه سيسيون درنا ابليكيشن مثلا ديك القيمه غتكون ممكن يدخل ليها لاي واحد في كاع اللي داخلين في السيت. ما تنساوش دون ان سيت ويب ممكن يدخلوا المئات ديال الناس اون ميم طون. اذا كل واحد داخل chaque personne ولا chaque utilisateur a une session خاصه به. ديجا بعدا باش تدخل
كريات لي واحد السيسيون غير باش يدخل. الوغ وكاع المعلومات اللي غتستوكي في السيسيون يكونوا خاصين بالبيرسون. اسكو سي اوكي؟ دونك هنا غادي نستوكيو سيت اس 1 القيمه ديالها هي داكشي اللي كتبتي في التكست بوكس ديال الايميل نيت. كاين يلا جا دابا. D'accord. Revenons vers. Donc, on a stocké donc القيمة ديال الإيميل اس 1 واضحة هادي؟ خصنا دابا نقراو هاد الفالور ياك؟ دونك نقدرو نقراوها في هاد الصفحة ونقدرو نقراوها في صفحة أخرى. داكوغ. دونك مثلا نقراوها نيت هنا. دونك مثلا جو في ميت هنا un autre bouton et un label 2. نديرو مثلا lire la session S1 bien sûr سمينا S1 ok. On va afficher في label 2. On clique على البوطون ونمشيو label 2 tout simplement label 2 point texte égal non point get لا ندخلو ليها واضحة S1 درنا هنا point to string. هي ديجا لا هي مكتكونش كاين واحد القضيه ممكن نستوكيو في اس 1 ماشي ضروري دير شانت كاركتر ممكن دير اونتي ممكن دير اوبجي نامبورت باش تقرا عاد كونفيرتي. اكزيكيتون سيت اكزومبل. الوغ كاين شي سؤال في المونطري ديال السيسيون؟ وي كاينين في هاد لا تكنولوجي دونك سيسيون ولا لا نوسيون ديال كوكيز ولا كاينه في كاع لي تكنولوجي ويب que vous allez trouver soit في لقيتهم في ستاج soit في بروجي دو فان ديتود soit après donc في PHP في Python web tous les technologies web. Ok et s'exécute. D'accord, donc votre email, donc si vous laissez vide, bien sûr, vous voulez stocker, il n'y a rien à stocker, mais obligatoire. Si vous mettez n'importe quoi, vous essayez de cliquer sur le bouton, c'est un bouton envoi, chez stocker notre معلومة, email format invalide, c'est-à-dire regular expression. Je vais mettre un email qui est correct, par exemple, je vais mettre maintenant Hicham 2021 @gmail.com. Donc stocker variable, variable session, voilà. Tekdo, est-ce qu'on a quelque chose ici? Voilà. Une fois stocké une session, on dit واحد المعلومات تصيفطات لي هي ASP.NET session. Bien sûr, il est cliqué sur serveur. وفي السيرفر هو لونسي هذا هو. On va lancer un 2IS. Donc il stocke la session عنده. D'accord. دخلنا بلابليكاسيون. فوالا داكوغ وراه مستوكي دابا هاديك المعلومه عنده. دابا الا بغينا نقراوها نقولو لي قرا لي شحال عندنا في سيسيون اس 1 هو مشى ورجع لي القيمه. اسكو سي اوكي نو والناس؟ وي كتسمع بعدا مزيان؟ Oui, oui, monsieur. Oui, monsieur, oui. اوكي واضح هاد المثال
ستوكيت هنا قريت هنا اوكي مي on fait pas comme ça souvent ما كنقراوش نفس la page. Donc par exemple je vais mettre une autre page où on dit le lien avec hyperlink si vous voulez. Donc hyperlink lien avec PlaySpace. Donc on va نقول له مثلا aller vers page 2. D'accord. Et navigate URL هذه هي اللي نحدد فيها من page. On va mettre ici page 2.aspx. OK. Je pense page 2 كاينه déjà. هو اللين. page 2 كاينه déjà نقدر هي كنا استعملنا ديك المره اللي كنا درنا فيها البانل والكولور والكوكيز. Donc là ce que je vais faire je vais déplacer شويه لواحد المكان هنا. Mettre un panel ici. Pour une couleur maintenant bleu, vert, okay. Et je vais mettre un label ici. Ok. Afficher fait la valeur de la session. D'accord. Donc en cliquer deux fois ici on a mis la classe de la page 2 ici. Et là قلتو في page 2 كنا فيريفينا واش كاينه شي كوكيز اذا كاينه كنافيشوها ليسي سا ابار كانت قديمه هذه حنا اش غنديرو هنا سامبلومون نفيريفيو واش كاينه اون سيسيون سيسيون باش نقدر نافيشيها حيت عاود كاين مشكل الا قريتي اون فالور سيسيون اللي كي نيكزيست با سا فا لونسي اون اكسبسيون قلت il faut un try catch donc الا كانت تخالف نول تخالف نمشي للابيل 1 اللي كاين في هذه الصفحه جوج صفحه 2.text égal مثلا ندير هنا مثلا bienvenue email égal plus session C1 S1. S'il n'y a pas de session, donc là on prend la décision, soit on fait une redirection vers la page 1 de la session, soit on affiche un message vide, un message indiquant le non-existence de l'email ou de la session email de session. Ok, est-ce que c'est ok? في حالة ديال الريديريكسيون نكونوا درنا بحال ان فيريفيكاسيون ديال اللوغين مود باس في ديك الساعه كنولي نفرضوا على اي واحد ما دخلش الايميل نفرضوا عليه باش يرجع لاباج الاولى داكور. Par exemple, on va mettre juste response redirect ونرجع لاباج الاولى. لاباج الاولى السميه ديالها لا سيسيون هي هذه غنوميها باش تاخذ هذاك التكست. داكور يلاه اكزيكيتون مينطون. دونك نعاودو ريكابيتولون خدينا السيسيون ممكن نقراوها هنا وممكن نمشيو لاباج 2 اللي هي هذه بغينا نافيشيو هذا الايميل هنا. الا ما كانش يعني متى ما يكونش الا نسيتي ما عمرتيش هنا ومشيتي كاينه واحد القضيه سي كو لا سيسيون سالا الاجل ديالها فاش دينا لابليكاسيون او كاينه واحد القضيه اخرى الا درتي سيسيون اس 1 ايكال نول. كيفاش كنمسحو بعدا اون سيسيون كيفاش كنمسحوها مثلا avec le mot supprime on remove vous pouvez faire session S1 égale nul هكا تكون مسحتيها pas donc je pense remove parce que il y a كاينش même في l'objet session global كاينه remove ولكن il faut indiquer le nom ça c'est bon donc c'est super كيما add كيما remove. ok
d'accord. يلا سيدي نعاودو دوك غنعمر هنا. je peux lire ici, je peux lire aussi في la page 2. la page 2 الا ما كانش ما لقاتش لا فالور غادي ترجعني لهاد لا باج مباشرة. دونك اكزيكيوت كاينه ليست دي زيرور نشوفو ايرور ليست فين هي. وي ايكال واحد ننطلقو من هاد لاباج ميم سي ننطلق بالباج الثانيه الا ما لقاش السيسيون غيرجعني لاباج سيسيون. دونك لا سي جو ستوك با نحاول دابا نمشي لاباج 2 شنو وقع ما لاحظتوش رجعت لنفس لاباري نحاول ندخلو ليها من هنا باج 2 بون اي اس بي اكس نفس المشكله غترجعني هنا خصو اون سيسيون. دونك هنا جو في ميت دونك الا كتبت نابورت كوا يقول لي انفاليد 2021 @gmail.com. فوالا ستوكي دون سيسيون. الا قرينا هنا لا فالور دو لا سيسيون هي دابا الا مشينا لاباج 2 الفالير لا سيسيون غيلقاها تخالفني وغيبقى تما. هي دابا هي قرا لا فالور ما رجعناش لاحظتوا ما رجعناش هي بيانفوني ليميل يساوي اسكو سي اوكي. وي si je fais inspecter طالب بان كاينين سيسيون هنا. دونك سي جو سيبريم هذه اللي حيدتيها غالبا السيرفر ما غاديش يبقى عاقل علينا شكون حنا هو مبقاش عاقل ولا كيرجعنا نفس المشكله حتى ديك بعلامه كيعطيك بان الا ستوكين سيسيون. داكوغ داكوغ اوكي. دونك هذا الاستعمال ديال السيسيون بشكل جلوبال. ماتنون فين غادي نقدروا نستافدوا بهاد السيسيون مثلا في شي باج دو لوغين مود باس بحال ديال جيميل هنايا. وغادي ما فيهاش لوغين مود باس نشوفوا هنا مثلا لوغين ديال مايكروسوفت نادر كونت بحال هنا تقدر تدخل الايميل تدخل المود باس ومن بعد يستوكي دون السيسيون. الا سديتي نافيغاتور سي فيني. دونك هنا مشينا مثلا جوجل درنا مثلا باج دو لوغين اما بلا HTML ولا ماشي مشكل من بعد تحولو ل ASP. دونك شنو شي ايماج هادي سيتي باج دو لوغين هادي ولا هادي سا ديبون الديزاين كيختلف هادو كلهم دي باج تقدر تدخل لوغين مود باس ابري فو ستوكي السيسيون. اوكي ممكن تستعملوا دي تومبليت بحال واجدين افيك بوتستراب CSS ولا vous adaptez vous-même votre design. d'accord est-ce que c'est ok. مي هنا المود باس فين غادي يكون مستوكي مود باس والايميل غالبا اما معروف هو ايميل مود باس واحد كاين ديك الساعه مثلا تدخل ادمين ولا @gmail ولا غيكون بزاف المستعملين ديال السيت ديالك وديك الساعه خص تكون مستوكيهم في لا باز دوني وفي ديك الساعه خص يما شي واحد خصو يسجلهم يعني خصو يدير insert into او devez mettre un formulaire d'inscription. Est-ce que vous avez fait avancer tout شويه في الادو دوت نت. Oui, l'ado.net, oui. L'accès à la base de données SQL Server. D'accord, ok. d'accord. Donc غنديرو حنا مثال بلوغين مود باس بدون باز دوني في البدايه وغنديرو واحد بالباز دوني مالغري كو فوزافي با اونكور ماشي مشكل. دونك هنا نساو دابا هاد لي باج نديرو ان اوتر طرافاي نستعملوهم يعني في شي فائده السيسيون سنديروها في شي حاجه اللي كي من الادوار ديالها الاساسيه. دونك غندير نيو ايتم. دونك جو في ميتر ويب فورم je vais l'appeler la page login. غالبا كتقول login يعني se loguer, se connecter, ainsi de suite. Donc je vais ajouter. Donc vous avez une div ici qu'on va lui donner une classe classe login.
d'accord. Comme ça je peux la trouver في style juste aller نسونطري وصف. كان point login la classe c'est ça. On va mettre widget 30% ou là on dirait juste 40%. Margin on dirait 0 top ou le bottom et automatiquement left top left right. Un border border radius de 15 pixels, un background color par exemple d'une couleur, d'une certaine couleur, ou le code de la couleur, je vais mettre dièse pour la couleur libre. La boîte à couleur en moi. Ok. D'accord. Alors là, voilà, non. Votre page ou votre div. كاينه وسط الفورم الفورمولا حتى هو راه كاين هنا لا با ستيليزي كنقدر نستيليزيو الفورمولا forme on va lui donner un background color par exemple yes هو الفورمولا la balise div. Ok. Donc dans la balise div, on peut mettre encore une div pour organiser les champs. Comme on peut faire un tableau pour dépanner ici, un tableau par exemple qu'on fait 3 ديال les lignes. علاش 3 les lignes يكون login, mot de passe sur les boutons et 2 colonnes, d'accord. Ok, je vais mettre donc des labels à gauche. Vous pouvez après designer شكون يكون centré شكون يكون تحت يكون عندنا bouton effacer مثلا un bouton annuler يعني مثلا qui joue le rôle de l'alignation et un bouton envoyer ici zone de texte. Donc ici يكون le login ou le nom de login يقدر يكون email يقدر يكون téléphone يقدر يكون record يقدر يكون le nom de connexion ou le nom de login. Le mot de passe ici password. On peut mettre ici un text mode type password. Enregistrer, bouton, on va mettre ça au bouton effacer. Le bouton annuler. Alors, envoyer. Alors qu'est-ce que va faire le bouton envoyer maintenant? Le bouton envoyer الدور ديالو هو ياخذنا لاباج اللي ممنوعه اللي خصنا ما ندخلوش ليها الا اذا كان عندنا المود باس. داكوغ tout simplement يدينا مثلا شي باج اسم ديالها منو دونك ندير هنا response.redirect ديريكت باقي ما درناش فيريفيكاسيون juste نوجدو هنا menu.aspx. ok. Donc cette page doit être sécurisée. Créons cette page. d'accord. ممكن ابري نستعملوا شي ديزاين واجد يكون عندنا في ماستر بيج. already exist. yes. d'accord. déjà donc هذا هو المنيو ici. donc je vais mettre على بالي المنيو كيكون الفوق des liens un label ici un panel ici.
D'accord. Donc, mettons maintenant des liens, des hyperlinks pour l'instant. C'est juste pour te faire un test. Lien 1 maintenant, lien 1 vers l'accueil, lien 1 vers d'autres pages. خاصهم يكونوا vérifiés bien sûr. Navigate URL مثلا page مثلا je sais pas. Euh, 5.sp, juste pour qu'on fait des exemples ici. Ok, donc ça c'est lien. On va mettre un deuxième ici, un autre lien, et ainsi de suite. Lien 2, la page 6. D'accord. Maintenant, لتحت غيكون عندي un panel ديال الكونتوني، داكشي اللي غيكون في الوسط لا باج. D'accord. اوكي. دونك هنا غالبا هنا غادي يكون عندنا ان بوطون pour se déconnecter. في حالة إلا بغيت نخرج هاد البوطون يخرجني déconnect. داكوغ. عندنا بوزوان اخر، هو خصنا نافيشيو الاسم ديال الشخص اللي مكونيكتي. دونك اللابيل ici on va mettre ici le nom ديال لا بيرسون كي كونيكتي، ولا هو اوكي نديرو البوطون اليمين. داكوغ. ممكن نديرو هنا جو بونس اسكون بو مبغاش نديرو اسباس مي اون بو le mettre à droite. جو ريبيت، لا باج لوغين كتدخل مثلا لو نون الباسورد تمشي للموني، مي الموني ما خاصوش يكون مفتوح. يعني جيتي للموني النيشان غيتاكد بانك فايت دخلتي اللوغين مود باس. الا ما فايش دخلتيه غيرو ديريجيك. ممكن هذه المعلومه نخزنوها في كوكيز، ولكن ني با بريفير باسكو كوكي ممكن يمسحها في النافيغاتور. دونك خصنا نديرو في السيسيون اوبليجي. السيسيون نديرو فيها سوا لو نون سوا الباسورد سوا لي دو سوا ان كود. كتسمعوني؟ واه كاين شي مشكل؟ وي كنسمعوك أستاذ. اه كنسمعوك. داكور. راه واضح شنو درت؟ عندي جوج ديال لي باج، وحده لوغين وحده موني. يقدر يكونوا بزاف لي باج موني، لي موني اللي خصهم يكونوا سيكوريتي. ممكن دير واحد الباج بوبليك. الا بغيتي مثلا هادي غتكون سيكوريزي الموني، ممكن دير واحد لاباج سميتها بوبليك بوان اس بي، ولا هادي ولا اكوي بوان اس بي، هاديك كيكون فيها كلشي. داكوغ. دونك ولا اندكس تكون تقدر سميتها اندكس بوان اس بي. المهم نبداو من هنا. دابا ما درناش الكود، مي غنشوفو بعدا السياق ديال هاد الاستعمال. مازال ما درنا حتى شي كود دابا من غير هاديك ريديريكسيون. دونك هذاك تسمى فورميلار ماشي دانسكريبسيون دو كونيكسيون. دونك اول حاجه هنا خصك تفيريفي بعدا واش هذا عامر اوبليغاتوار. والفورما المهم الفورما هنا ما عندك ما دير له، خصو تكتب شي حاجه هنا. دونك ما يكليكيش على انفوي في لو فيد. مثلا غادي ندير هنا امين مود باس مثلا 1 2 3. فاس غادي نديرو الكود ديالي باقي ما درناش، غيمسح. سو كتلاحظوا المود باس ما كيرجعش في الالي روتور. اي منين ندير انفويي خصو يفيريفي هادو. الا كانوا غالطين نقدر نبقى غير هنا وافيشي لي ميساج ديالو. غالطين يعني ماشي دوك هما اللي كاينين في لاباز اللي درنا لاباز دوني، ولا حنا هنا غنتفقوا على واحد دو نون اي باسورد بور لانستون. فاش ندير انفويي غيمشي للمنيو. انا في المنيو دابا كيطلب مني نسجل مود باس. انا في المنيو. دونك شنو مطلوب؟ يطلع لي السميه ديالي هنا، ماذا بيا يطلع لي السميه. وعاقل عليك انت شكون انت اللي دخلتي. اذا كاع المعلومات اللي غيبانوا هنا خاصين بهذا المستعمل اللي دخل باللوغ بالنو. واضح الفكره؟ وي. دونك هاد لاباج كيبقى ينتقل في لي ليان. مثلا كليك على ليان 1 مثلا مشى لاباج 5 حتى هي خصك تفيريفي فيها السيسيون. هنا خصنا نفيريفي حق السيسيون. سيبوزون شي واحد مشى من الدقه الاولى دخل لاباج بلا ما يدوز باللوغين، شنو خصو يوقع؟ ما غيلقاش ديك الفاريابل لو نون ولا ما كايناش، غيرجعك مباشره للباج الاول. اسكو سي اوكي؟ هذا با انكور امبليمونتي، امبليمونتيو دابا. دونك دابور لي شون اوبليغاتوار.
Donc, donner le nom et un autre pour le password. كنذكر هذا ماشي ديال التسجيل، هذا راه يعني راك ديجا كتكون ديجا تسجلتي وعندك دابا تدخل لو نون اي المود باس. كنا دوني لو مود باس. Control to validate textbox juge ou l'autre control to validate textbox 1. D'accord. Je suis d'abord effacer, tout simplement, juste on va effacer les textbox. Texte égale chaîne vide. 2.text égale chaîne vide. D'accord. Donc le bouton envoyer, cliquez عليه جوج مرات. Voilà. Donc هنا لحقنا ديريكتومون on a fait rapidement menu. Donc هذه ما خصهاش نديروها حتى تكون عندي تأكد بأن اللوغين مود باس. Donc ce que vous devez faire. Donc هنا في الحالة ديال لادو كنديرو كونيكسيون vers une base de données. يجيب لي شي اكسي للباز دو دوني. نديرو ان ريكيت سيليكت إلا كانت لا طاب سميتها utilisateur select étoile from either where مثلا لو نون ايكال هذاك القيمه اللي عندك في التكست بوكس. دير شي بارامتر هنا and الباسورد هذا لي كولون اللي عندك في السكيول سيرفر ايكال البارامتر 2 اللي غيكون هو التكست بوكس 2 ديالك 2.text. ومن بعد كتشوف واش كاين الروتور، واش كاين شي روتور. الا رجعت اون لين وبيان سور خصك دير واحد القضيه خصها تكون لو نون اونيك باش ما يكونش فيها رجعت. بزاف الناس عندهم نفس لو نون اولا نفس المود باس في نفس الوقت ما يمكنش. المهم الا رجعت اون لين اوكي الي نمشيو فيغ منو. لكن قبل ما الي نستوكي سيسيون شي حاجه شي فاريابل سيسيون باش ملي نمشي للمنيو خصني نفيريفي السيسيون واش جات اوكي. سينو الا ما جات اوكي كاين لين هنا تحدد افيشي ان ميساج ديرور ولا افيشي ميساج ديرور. واضحه الفكره هنا؟ هذا في حالة كانت عندنا اون طابله دي غادي نشوفوها في المرحله الثانيه. مي بور لانستون غنتفقوا على ان لو نو الصحيح او جلوبال مثلا هو ادمين. on accepte يعني pour l'instant. Le nom admin et le password égale 1 2 3 نعتبروا هما زعما هما اللي صحاح. مي دابيتود كيكونوا ستوكي في لاباس. اوكي هادي في الكا où une base de données existe. Une base de données existe. اللي غتكون base de données ديال l'utilisateur ديال السيت. Est-ce que c'est OK? Donc on accepte pour l'installer le nom admin. Donc on dit un test. If textbox1.text égale admin. Alors il faut dire admin minuscule. D'accord? Il a des majuscules même قبولاش. Sauf si إلا بغيتو ديروا واحد القضية هاد الشان دو كاركتير هذا variable string تقدر تحولها لتو لور. في هاد الحالة اوكي هادي غادي يقبل كلشي. إلا كتب ادمين ماجيسكول كتب ادمين مينيسكول كتبها ميلونج بين ماجيسكول و مينيسكول غيتاكسبت. مابقاش كتقارن لو تكست كي لا ايكري لوتيليزاتور كونفيرتي المينيسكول افيك دي مينيسكول. واضحة الفكرة؟ and Xbox 2 oui égale 1 2 3. Ça c'est le mot de passe. Ça veut dire le mot de passe. Ok. Alors عندك l'admin ou le mot de passe صحيح امور مزيان. else vous devez faire quelque chose d'autre. الا كانوا غالطين اش غنديروا السؤال. D'accord. Donc il a qu'à nous rajouter l'admin
المود باس ولا لوغين ومود باس ولا نو مود باس. هنا يقدر يكون الايميل حقا، يقدر يكون عندك ايميل ومود باس، يقدر يكون نيميرو التليفون مود باس، شي كود ومود باس، النمره ديال ان فونكسيونير مود باس. المهم تو بوسيبل. كليكو دو فوا سور البوطون رجعوا للكود ديالنا. اوكي الوغ دونك الا كانوا غالطين دونك فين واش غدير في سبيسيفي شنو غدير؟ ندير واحد لابيل. جو في الميت ici. شحال لابيل؟ هذا لابيل 3 نكاشيو دونك هنا. اي اللون ديال الكتابه غادي يكون بالاحمر مثلا. غادي يكون غادي يمشي حتى للسيرفر يفيريفي. ممكن نديروها بجافا سكريبت اجاكس. دونك ماشي مشكل. هنا لابيل 3 كنمشيو. الا كان غلط غنمشيو للابيل 3 نتفاهموا معاه. هنا لابيل 3 بوان تكست نقول لك لوغين انكوريكت. لا لو نون ou le mot de passe erroné. D'accord? Erroné avec accent français, si vous voulez. D'accord? Maintenant, si le mot de passe est correct, qu'est-ce qu'on doit faire? On va créer une variable de session. D'accord? باش نعرفوا من بعد بانه داز السيد من هنا. ممكن تستعمل غادي اسكو فا افيشي في لاباج هادي غادي نافيشيو لو نو ياك. داكوغ افيشيو لو نو. دونك عندك الحق تستوكي بزاف لي فاريابل سيسيون ماشي غير وحده. يعني كيهمني انني ندير لو نو. دونك غادي نديرو هو ادمين. دونك هو تكست بوكس. ناخدو اللي في تكست بوكس. انا عارف هو سميتو ادمين. دابا ملي يكون عندك بزاف لي زوتيليزاتور ما غاديش يكون دائما ادمين. كذلك ممكن نديرو سيسيون وحده اخرى نزيدوها مع مثلا الباسورد. الا بغيتي تستوكي غنعرفو شحال ممكن، اولا دير فيه شي نمره. المهم على حساب الاستعمال. مي في الفيريفيكاسيون يكفيني غير وحده. نفيريفي واش داز من لاباج لوغين هادي. يكفيني غير فاريابل وحده غادي نعرف بانه واش داز ما دازش. اوكي. Maintenant, si vous avez stocké les sessions, vous allez vers la page menu. D'accord. page menu دير العكس. خصها تقرا هاد القيمه هادي. الا كانت خاويه ما خصها دير والو، خصها ترجعني لهاد لاباج. وإلا كانت عامره il va afficher les informations correctes. ندوزو للمنيو. شنو فيه واحد اللابيل 1 فيه ان بوطون. دونك فين خصها تفيريفي؟ في الديماراج. دونك خصنا نمشيو باج لود ديال هاد المنيو. ولا تكليكي هنا جوج مرات. اما تكليكي هنا ولا تكليكي جوج مرات هنا. هنا تكليكي جوج مرات انت في باج لود. اول حاجه خصني نديرها الا كانت هاد لاباج سيكوريزي ممنوع يدخل لها اي واحد، نفيريفي واش كاينه لا سيسيون سميناها لو نون اس 1 ولا اس 2. الا كانت تخالف نول. دونك الا كانت تخالف نول يعني مزيان جيتينا من لاباج الصحيحه. دونك غادي نمشيو للابيل 1 هذا نافيشيو لو نون ديال السيد هنا. لابيل 1 بوان تكست قال لا فاريابل سيسيون. رانا الا ما كايناش هادي كاينه نول يعني هادي كتكون متى غتكون نول؟ مثلا الا دخل لاباج منيو ديريكتومون. اوكي. في هاد الحاله غادي نديرو له اعاده توجيه ريسبونس بوان ريديريكت. نرجعو لاباج اللي جينا منها اللي سميتها لوغين بوان اي اس بي اكس. بيسكو انا احتمال بانه يحاول يدخل لاباج منيو سون اوتوريزاسيون. كنا بوينت سترينغ. كاين احتمال انه بغى يحاول مثلا الا حاول يدخل الباج منيو بدون اوتوريزاسيون غيجي هنا. ممكن نصيفطوا له ان ميساج سي. ممكن نصيفط له واحد الميساج سي بطريقه كويري سترينغ. نقول له ميساج نقول له با اوتوريزي دو
d'entrer dans le menu. Dans le menu. Donner password d'abord. اوكي غنخليو هادي، نخليو هذاك الميساج بحال هكاك ماشي مشكل. المهم غادي يرجع لنا ميساج يساوي. من بعد ممكن ريكيبيري هذا فين ريكيبيريه هنايا كيلكو بار، نحطو فشي بلاصه ما عليناش. نعاودو دونك كتكليكي على انفويي، تخزن السيسيون اللي بغيتي دي فاريابل اللي بغيتي دير تعطيه نمره. كاينه جو بونس مات بوان راندوم تكون بها شي بوان راند جو بونس بوان راند ولا راندوم. لا كاينه راندوم عندكم نتوما راندوم تكري واحد لوبجي راندوم ار 1 كان نيو راندوم عدد عشوائي باش تفهم. ار 1 بوان هنا تحدد يعطيك كل مره عدد نيكست ويعطيك عدد. انت تقدر تعطيه مينيموم فاليو ماكسيموم، كل مره يعطيك هذاك العدد. عيط له بليزيور فوا وصافا فو جينيري بزاف الاعداد. هذاك الاعداد تقدر ديرهم تسميها سيسيون اس 1 يكون عندها ان كود. سا سي المهم في الغالب ما غاديش نخدمو بها بور لانستون، سي جوست غنديرو سيسيون. المهم فيريفينا ماشي فيريفينا السيسيون، عمرنا ستوكينا. ملي نمشيو لاباج منيو غنديرو العكس، نشوف ديريكت الباج لا نفيريفيها. الا كانت خاويه غادي نرجع لاباج لوغين، كانت عامره نافيشي و جو بو فير دوطر شوز. ممكن هنا نافيشي ليست دي دوني دو سيت utilisateur كامل. مثلا افضل وسيله باش تافيشي بزاف المعلومات دقه واحده، مثلا دونزين جريد فيو ولا في لا دوك تسميو داتا جريد فيو. داكوغ ان طابلو طلع كاع المعلومات ديالو، هذا ممكن. هذا الكود كو جي في ايسي، الا كان عندك بزاف لي باج بحال المني كاين عندي لا باج 1 تدينا باج لا ليا 1 يدينا الباج 5 باج 6، كاع لي باج اللي خصهم السيكوريتي دابا ولا خصهم الامن دير لهم بحال هاد الكود. فيريفي ما كاينش سيسيون، رجعوا للوغين. كاين سيسيون اوكي، بمعنى لوغين غتكون هي نقطه الدخول ديال السيت. اسكو سي اوكي؟ اكزيكيتو. Donc, comme vous remarquez, si j'écris rien, vous avez donné le nom mot de passe. Donc, si j'écris Tan Hicham 456, je fais envoyer. Alors, il y a le serveur ويعطيني login incorrect. OK. نعاودو. Voilà. ندير هنا مثلا Amin ici. Je fais n'importe quoi ici. Je fais envoyer. D'accord. Login. Je peux faire dans le mot de passe. Non. واحد المشكل ملي يكون عندك بزاف لي بوطون دونفوا، خاصك دير شنو؟ فاليديشن جروب. عقلوا على هادي فاليديشن جروب، خاصك تعطي هذا جروب. داكوغ جروب 1 جروب 1 جروب 1 مثلا جروب 1 لونفويي، لحقاش افاسي نورمالمون ما خصهاش ديك بحال دابا افاسي. انا بغيت نافاسي وكيقول لي دخل لو نو باسكو الا سحب دونك الا ديكلونشي لي اكسبرسيون ريغولير. هذه معلومه راه كنا هضرنا عليها سابقا باش نذكروها. تمشي للبروبريتي سي هي بروبريتي، خصك دير لا فاليديشن جروب نفس الاسم اللي فاليديشن جروب. حتى البوطون راه عنده هو فاليديشن جروب، عطيه نفس الاسم باش يخدم غير مع لي فاليداتور كوريسبوندون ا لوي. ندوزو دابا ليكزيكسيون. على شنو عندنا هنايا؟ قلنا ادمين ياك. دونك الا درتي ادمين ماجيسكول غدوز ولا لا؟ علاش؟ لحقاش درنا تو لور، يعني واخا انا كتبت هنا ماجيسكول غيتحول مينيسكول، واخا درت بحال هكا مثلا ا دي ام اي مينيسكول ان ماجيسكول تخليقها بحال هكا ترجع مينيسكول. كاين فاصون حنا نديروها عاديه ادمين. دونك ادمين تساوي ادمين، هنا 1 2 3 1 2 3 1 2 3 نديرو اونفويي. في هذه الحاله غيلقى اللوغين مود باس صحيح، لو نون مود باس صحيح، غيخزن السيسيون ويدينا المنيو. في المنيو اش غيدير؟ يهز هذاك السيسيون من لو نو يحطو في اللابيل. اسكو سي اوكي؟ دونك شو انفويي. فوالا حنا جينا، هي الاسم ديالها هو ادمين ايسي. ماتنون خصنا نديرو ديكونيكتي، خصنا نخرجو. شنو نديرو في هاد ديكونيكتي؟ هو نمسحو السيسيون ونرجعو لوغين. داكوغ مي افون دو فيغ سا نمسح هاديك الفاريابل كوكيز اللي راه مسجلها لينا. انا بغيت نخرج دابا، نخرج من هنا. لاحظتوا واحد الميساج جا هنا، داك هو اللي بغيت نهضر عليه.
دونك الا مشينا للوغين عادي لوغين بوان اي سبيكس نجيو هنا الا حاول يدخل للمنيو بوان اي سبيكس لاحظوا ما يلقاش السيسيون دابا ممسوحه هو فاش رجع لاباج بزز عليه رجع لهنا وافيشا لي شنو vous avez pas le droit d'entrer ici باش من الطريقه هذه باش ننزل هذا الميساج ici c'est un query string بالفاريابل ميساج اوكي نديرو هذه عاد نديرو ديكونيكتي كذلك نحبسو ليكزيكسيون دونك فين نحطو هذا المشكل هذا نزيدو واحد لابيل ici نديرو هذا كوبي نيت نديرو هنا كولي نلونو بشي لون اخر ولا نخالفو لابيل 4 هذا D'accord. For color. D'accord, ok. Donc, alors ملي غترجع لاباج غنديرو هنايا دونك نتا درتي واحد الخطأ دخلتي للمنيو بدون حق بدون اوتوريزاسيون ملي غادي يرجعك يرجع واحد الفاريابل ميساج إذا غنمشيو لباج لود ديال لوغين هنايا دونك هنا سي روتور du menu avec message في حالة وحدة اللي غترجع avec message هي فاش يدخل بلا اوتوريزاسيون مي الا رجع دار ديكونيكتي ماشي مشكل رجع دار ديكونيكتي ماشي دوك هنا نتأكدو if request طيب اكو عقلين ديالنا سمينا ميساج request.queryString هادي حيت باساج غير من باج لباج الاسم ديال الفاريابل سميتها ميساج 1 ولا ميساج 2 المهم ميساج الا كان يخالف نول كنفهمو بانه جيتي من البلاصه اللي نو اوتوريز اوكي ديك الساعه غادي نمشيو للابيل 4 بوان لو تكست ايكال ميساج سيت ان ديتا ماشي مهم هنا حيت بصح حنا التركيز ديالنا على السيسيون فغادي نتيستي غير هادي فقط دونك الى حاول يدخل المنيو بدون ما يكتب اللوغين يجي يدير هنا منيو دونك غادي يوقع ليه الروتور في الروتور اسف رجع ليا ميساج فوالا با اوتوريزي دونتري دون المنيو دوني باسورد اسكو سي اوكي نحبسو ليكزيكسيون دابا المنيو بقى لينا فيه انه الا دخلنا ليه مزيان خصنا نديرو ديكونيكتي هاد البوطون كليكي عليه دو فوا بيان سور بوطون ان كليك دونك خصنا نمسحو كاع لي سيسيون اللي درنا سو فولي هاديك السيسيون نو اللي كنفيريفيو بها نديرها ايكال نول مود باس ما استعملناش ممكن نافيشيو درنا فيه السيسيون هادي ما استعملناهاش الصراحه زايده هادي ممكن افيشيوها في بعدا نمسحوها اون فيغا نزيدوها في لافيشاج ايكال نول ايسي المهم ملي كلشي مسحتيه كترجع لاباج ريسبونس بوان ريديريكت مزيان فين نرجعو لوغين ياك مزيان نقدروا ما نرجعوش خاويين نصيفطو له ميساج دابا ماشي ميساج ديال نو اوتوريزاسيون ياك اي سبيكس نديرو له ميساج نقول له مرحبا بك ولا ميرسي شكرا على الزياره ميرسي بور فوتر كونيكسيون اوكي نقدروا نزيدو المود باس في لافيشاج سي فولي سي سي جوست ان ديتاي ماشي المود باس مخصوش يتافيش اصلا تكون شي حاجه اخرى بحال مثلا من يدخل هو لو نوت تمشي تجيب مثلا البرينون تجيب ليه التليفون تجيب كاع المعلومات ديالو من لاباز دوني هذه ممكنه الا كان لو نو مثلا هو كلي بريمير ولا كاين يونيك في لاطاب ممكن تجيب كاع المعلومات اللي خاصين بمن يكون صافي عرفتي بان السيد مكونيكتي هنايا تمشي تجيب كاع المعلومات باز دوني تشد لو نو وتمشي تقلب عليه تجيب له البرينون الايميل ديالو التليفون الليسته ديال المعلومات اللي خاصه به باش تافيشيها له سبيسيفيكمون بور لوي داكوغ نرجعو للمنيو قلنا نزيدو المود باس 1 2 3
اوكي دابا اكزيكوتي. دابا الا لونسيتي بمنيو بيان سور درتي اكزيكوتي من هنا راه غيلقى النيول ويرجع. دونك اكزيكوتي على قبال شنو؟ على قبال ديكونيكتي وكذلك هذاك السيسيون ديال المود باس طايش. السلام عليكم. ديكونيكتيتي متى ديكونيكتا؟ وي غير دابا أستاذ، غير دابا. دابا فاش بغيت نيكزيكوتي سمعتوني فاش كنت كندير هاد ديكونيكسيون. هذا الكود. وي داكور. دونك ها هو فين بالي ليكزيكسيون. نعاود من الاول لوغين. ها هو داكور لوغين. دونك الا حاول يدخل المنيو كما قلنا كيرجع الميساج. ماتنون الا دخل معلومات صحيحه ادمين 1 2 3 انفوي. دخلنا لاباج. هي ها لو نو وها المود باس. المود باس مخصوش يبان هنا. اوكي خدم الخدمه ديالو هنا ويدير ديكونيكت. ديكونيكتي سيسيون نو ايكال نيل باسورد ايكال سيسيون باسورد ايكال نيل. المهم مسحنا كاع داكشي اللي سجلناه كنرجعوا لاباج لوغين او الا ما يمكنش ما عنده حتى مع دير ديكونيكت وتبقى هنا. ديروا ديكونيكت يلا. حنا خرجنا ياك ملي درنا ديكونيكتي. صيفط لراسي هذا الميساج ميرسي بور فوتر فيزيت وافيشيتوني في هذيك البلايصه. هي ميرسي بور فوتر فيزيت. اوكي واضحه الفكره. انا كنسجلوا هاد لابارتي سيل فو بلي نسجلوها باش تخدموها دابا. دونك غنسجلوها باش ما دونك هاد لابارتي